مساء الخيرات جميعا. يا رب تكون أمسية خير وأمسية هادية في البيوت كلها. النهاردة هنتكلم على علاج فتور الحياة الجنسية بعد 20 30 40 سنة جواز. ربنا يدينا ويديكم الصحة والعافية. والسؤال اللي دايما بيطرح نفسه، هو لسه حد فيه نفس يا سماح بعد 30 40 سنة جواز؟ يعني هنبقى سبعيناتنا تمانياتنا تقريبا. هو حد له وقتها قدرة لسه على التواصل الجنسي وهيستمر طول العمر ده مع شريك حياة واحد وما يزهقش أو ما يفقدش الرغبة فيه؟ أو هل الصحة هتستحمل وقتها؟ حلو. النهاردة هنتكلم في لقطتين. اللقطة الأولانية، هو إيه المفاهيم الغلط اللي لها علاقة بحياتنا الجنسية بعد الستينات وإحنا في حاجة وستين حاجة وسبعين 80 سنة؟ إيه علاقة المفاهيم الغلط بحياتنا الجنسية في الفترة العمرية دي؟ الحاجة التانية، هل الجنس أصلا بعد الستين مفيد ولا ممكن يسبب لنا مشاكل كتير؟ ناخدهم واحدة واحدة. النقطة الأولانية، الست ملهاش صلاحية وكذلك الراجل. مفيش نقطة معينة بعدها بنبقى عجزنا وما ننفعش، أو كرمشنا وملناش رغبة، أو ما عندناش قدرة. ممكن القدرة تضطرب تختل نتيجة لمرض معين ما، ولكن الرغبة الجنسية في حد ذاتها ملهاش expiry date، ما عندهاش تاريخ صلاحية. زي ما احتياجنا للتنفس ولا الغذاء، طول ما احنا أحياء احنا بنتنفس، طول ما احنا أحياء احنا بناكل وبنعطش، طول ما احنا أحياء وبصحة جيدة، الرجل والمرأة قادرين على ممارسة حياتهم الجنسية والطبيعية والعلاقة الخاصة بشكل طبيعي عادي جدا، إلا إذا طرأ طارئ على الصحة العامة لهذا الشخص أو الصحة الجنسية لهذا الشخص تؤثر على قدرته على الممارسة كقدرة، أو تؤثر على الرغبة. والرغبة مش بالضرورة يكون مرض، ممكن يكون مؤثر نفسي أو حاجز نفسي ومشكلة نفسية. إذن مفيش سن معين بعدها لا راجل ولا ست بيبقى expired. حتى لو، عشان الكلام ده أنا بسمعه كتير بقى من أزواج من اللي بيجوا لي المكتب، حتى لو كان السيناريو ببساطة ده احنا بنجوز بناتنا، ده رجالة بقوا طولي ولادي. مال ده ومال ده؟ حياتكم الطبيعية ملهاش علاقة بإن ولادكم كبروا فيبقى احنا خلاص أوبسوليت أو ملناش لازمة أو نبطل بقى حياة ونعتزل. مرة زوجة من الزوجات قالت لي كلمة، قالت لي يعني إيه الباب يتقفل عليا أنا وباباهم؟ الولاد يقولوا علينا إيه؟ هيقولوا عليكم إيه؟ هيقولوا عليكم اتنين متجوزين. الباب ده ممكن على فكرة يتقفل ونبقى جوه بنسبح أو بنصلي. الباب ده ممكن يتقفل ونبقى بنتكلم. الباب ده ممكن يتقفل ونبقى بنتفرج على التلفزيون. الباب ده بيتقفل لفرض حدود من الخصوصية على الكواليتي تايم اللي بين الزوج والزوجة بعيد عن الأب والأم. فلقطة قفل الباب دي مش سبة ولا نقيصة ولا حاجة تنتقص من احترام ولادنا لينا ولا من شكلنا قدام ولادنا. دي مش كارثة، ده الطبيعي إن بابا وماما ليهم وقتهم. وعلى فكرة بابا وماما ينفع يسافروا لوحدهم من غير الولاد أصلا، وبابا وماما ينفع يطلعوا يتعشوا بره أو يسافروا أو يباتوا ليلة أو ليلتين من غير الولاد، وده طبيعي، مش حاجة يعني تدعو للاستنكار أو تخجل قدام ولادنا. بالعكس، ده احنا بنعلمهم وبنسات رول طبيعية وبنديهم نموذج يحتذى بيه في حسن العشرة وحسن التبعل، وازاي الراجل يدلل مراته وازاي الست تحترم جوزها وتدلعه. ده عادي وطبيعي ومقبول على جميع المستويات. طيب، هل متوقع من الراجل مجرد ان شعره بيض شويه انه يتكفي بقى على السجاده كل يوم؟ لان التحدي ده واللخبطه دي حاصله في بيوت كتيره جدا. تقول لك ده كبر يروح يجوز بناته. ايوه حضرتك، يجوز بناته دي لقطه، ولكن احتياجاته الطبيعيه كراجل دي لقطه تانية. مش معنى انه كبر انه خلاص هيزهد في النساء او هيعتكف. مال ده ومال ده. هو الطبيعي انه عنده احتياج، زاد نقص، انت ما بقيتيش عايزة، انت ما بقيتيش قادرة، دي نقطة نقف فيها عندك انت. مش هقف معاه واقول له انت ازاي تعوز ده، دي نقيصة او ده غلط خالص. انت عندك في السن ده لخبطة معينة، هرمونات، داخلين على مونوبوز،
محتاجين نقعد مع دكتور النساء بتاعنا، محتاجين نراجع مشير علاقات زوجيه، ولكن في كل الاحوال النقيصه والكارثه مش عند الراجل. ما ينفعش اقول له انت ازاي عايز علاقه خاصه مع زوجتك، او ازاي ما زال عندك رغبه او عندك خيالات جنسيه، ملهاش علاقه. تمام؟ فدي من الحاجات المفاهيم الغلط اللي لازم نقف عندها ونتناقش ونتكلم فيها عشان نحط الامور في نصابها الطبيعي الصحيح. لو حد فينا لا قدر الله مريض، احنا بقى بنتكلم قلب، سكر، مشاكل بروستاتا الى اخره، دي مش شماعه عشان نسك على الموضوع ويبقى طرف مننا مستاء او طرف مننا معترض، لان اوقات بتبقى المشاكل دي عند الراجل فيقول خلاص هي جت من عند الله بقى فهنقفل على الموضوع ده. بس الست محتاجه حياه زوجيه طبيعيه سويه بينها وبين زوجها، وفي الحاله دي لا، لازم تتراعى. او العكس، الست يحصل عندها اي كركبه صحيه او اي مشاكل فبس تقول لك هي جت من عند ربنا، سك على الموضوع ده، والراجل يبقى محتاج. ونرجع بعد كده نشتكي نقول هو الراجل ده اتجنن ليه على كبر كده وراح اتجوز؟ هو ما اتجننش، ومفيش حاجه اسمها على كبر، هو عنده احتياج. انا بتكلم في الحاله دي عشان ما حدش ياخد الكلمتين اللي سماح قالتهم ويقص ويلزق في حته تانية. انا بتكلم على الحاله دي تحديدا لان الحاله دي متكرره، ان رجل يبقى داخل ستينيات سبعينيات صحته زي الفل، عنده احتياج لعلاقه خاصه طبيعيه سويه منتظمه مع زوجه رافضه الموضوع وبتقول لك خلاص احنا كبرنا وسك بقى على الليله دي وانا ما مش لعبه تاني. مفيش حاجه اسمها كده، ده احتياج بشري. ولو انت فقدتي الرغبه تعالي نشوف احنا فقدناها ليه. مشكله نفسيه، مشكله عضويه، مشكله نفسيه، مشكله نساء لازم لها حل. ربنا مفيش حاجه خلقها لنا او كركوبه كده تدخل في حياتنا ملهاش حل سبحانه وتعالى. يعني ناخد بالاسباب وبعدين نشوف ايه اللي عرفنا نتصرف فيه وايه اللي لا. الشعور بالرغبه الجنسيه، ممارسه الجنس بعد سن ال60، وده بقى السؤال التاني والنص التاني من حلقتنا النهارده، هل هو اصلا مفيد لصحه الراجل والست ولا لا؟ طيب تعالوا ناخدها كده واحده واحده. الشعور بالحب في حد ذاته في اي مرحله سنيه ممتع. الشعور بقى بالحب والامتاع الجسدي ورعشه الجماع بالنسبه للرجل او للمراه، للرجل هيبقى القذف طبعا، او للمراه طبعا مفيد للصحه العامه، مفيد للحاله النفسيه العامه. وفي دراسات كتيره متعدده بتثبت ان الناس اللي بتستمتع بحياه جنسيه مستقره ونشيطه معدلات حياتهم بشكل عام اطول، وقدرتهم الجسديه والنفسيه على التعامل مع صعاب الحياه اعلى، عشان هم مندمجين او متوحدين في علاقه طبيعيه سويه فقادرين يتعاملوا مع الدنيا فيها ايه. الرياضه من الحاجات اللي بتحافظ على الصحه العامه، ولو المشي، احنا ما بنتكلمش في رياضات متطرفه. بعد ال60 ممارسه الرياضه بشكل منتظم، وطبعا كل ما بتبدر بتبقى احسن. ممارسه الرياضه بعد ال60 بتساعد على حياه جنسيه الى درجه كبيره مستقره، ولو كانت حتى معدلات المرات اللي بيبقوا فيها الراجل والست مع بعض مختلفه شويه عن ما قبل ال60، ولكن موجوده. المراجعه الدوريه لدكتور صحه عامه او بطنه او نساء لمتابعه الصحه العامه بشكل عام، ولو في اي مشاكل في الممارسات الجنسيه تتراعى من الثلاث لقطات دول، صحه عامه او بطنه او نساء او اخصائي ذكوره لو عندنا مشكله محدده في العلاقه. كل المشاكل بقى اللي بتظهر صحيا في الفتره دي يجب، خدوا بالكم من يجب، مناقشتها وعلاجها. ناخد بالاسباب وبعدين نشوف الدنيا هتمشي معانا ازاي. العلاقه الخاصه ايا كانت المرحله السنيه يا شباب، وانا بتعمد بكلمه يا شباب دي وخطابي حتى للشباب اللي فوق ال60، هي عفه ومتعه وعباده واستقرار بيوت وملو عين وملو قلب ونوع من انواع الدفى، وانت بتحاجي على بيتك او انت بتحاجي على جوزك وبيتك وولادك واحفادك. كل ده واجب، لان بيوتنا اللي قامت ما بيجيش وقت واقول خلاص كفايه عليكم كده انا مش لعبه تاني. التواصل
الجسدي على مستوى العلاقة الخاصة بين الراجل والست واجب على الاتنين وحق للاتنين، ما بنتراجعش عنه إلا إذا اتفقنا احنا الاتنين إن احنا الاتنين مش عايزينه، وده بيحصل أحيانا. حد مش حابب والتاني خلاص أوكي فاين، ولكن بينا كتير قوي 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 قوي، بالإضافة للعلاقة الخاصة في الحياة الزوجية اللي بتبقى وصلت لمرحلة نضج في المرحلة دي. من أكتر الحاجات اللي بتهدد البيوت للأسف في السر، سواء بأسباب معلنة أو غير معلنة، لأن في المرحلة السنية اللي بعد 60 إحنا بنبقى مش بس أبهات وأمهات لشباب ورجالة وستات كبار، لا إحنا ممكن نبقى جدود كمان لأحفاد جامعيين أو لأحفاد في مرحلة ثانوي. فبيبقى من المستنكر بشدة إن سبب زي ده يطرح على الترابيزة، ولو إنه من الأساسيات اللي الراجل والست بيحتاجوها في الحياة الزوجية. السبب ده بيقل بكتير لما بنتكلم وبنحاول نحل المشاكل دي. أكتر مشكلة الست غالبا ما بتعملها أو بتتسبب فيها وبتشيل ضريبتها وبتزعل بعدها. عشان كده بنقول نعقل يا جماعة، عشان ما نتهمش الرجالة بالجنون وإحنا اللي دافعينهم ليه وللآثار المترتبة على تصرفاتهم اللي ممكن تتاخد بعد قرارات مننا بعدم التجاوب في علاقة خاصة أو في خلافه، حتى لو كنا فوق 60 و70 كمان. ربنا يسعد البيوت كلها، ربنا يعيننا كلنا على ان احنا نصحح شوية المفاهيم الغلط اللي عندنا في المجتمعات العربية، نفهم ولادنا اللي داخلين على جواز الصح، ونبني البيوت بشكل صح، ونساعد ان بيوتنا القائمة تستمر لأطول فترة ممكنة بأعلى جودة بإذن الله ممكنة. أشوفكم على ألف خير، وربنا يسعد البيوت كلها وبيتي من ضمنكم، يهدي الشباب والبنات كلهم، وولادي وبنتي من ضمنكم بإذن الله.